صباح الخير يا فندم. هلا ميرا مسيو. لو سمحتي يا دايما تكون فاضية. كم ليلة؟ لا لا قولي كم شهر كم سنة؟ صيف وشتاء؟ يا مسهل. بالصيف اجردو؟ مفيش مشكلة. جديد اسكندرية؟ جديد اللي أنا شفتك. أهلا بيك مسيو. سرحان، سرحان بحيلي. أهلا بيك يا سي سرحان في ميرامار. أهلا بيك يا فندم. طيب وبالنسبة للأوضة؟ هتعجبها كتير، أحسن أوضة عندك. ثانية واحدة. زهرة؟ زهرة. نعم يا ست مريان. تعالي ودي الشنطة الأوضة. على فكرة اسمك حلو أوي. تسلم يا جدي. ماشي. أنا اسمي سرحان البحيرة. بحيرة؟ من أبو حمص، تعرفيها؟ إيه أمال يا بيه؟ أنا مش زي بحيرة. بجد يا زهرة؟ إحنا بتعمل رياضيات. أنا مبسوط أوي يا زهرة. يذبك من انبساطه. تعرفي يا زهرة؟ أنا حاسس إني رجعت أبو حمص من تاني. مش للدرجات يا سيدي يا فندم، اسكندرية مش البحيرة. مش بعيدة أوي يعني، اسلمي بس. وإنتي إيه حكايتك؟ أنا حكايتي طويلة. إحكي لي أنا سامع. إيه اللي جابك من بلد الحبيبة؟ جابني يا بيه أكل عيش ورزق وإيه يا زهرة كملي. والهم اللي بيتلم يا بيه. عموما احنا هنا في مكان مختلف خالص. شكلي هعيش هنا اجمل ايام حياتي. اشمعنى؟ عشان هبقى شايفك طبعا. مش انت اللي كنت بشوفك في الرايحه والجايه عند بتاع الجرايد؟ رايحه وجايه وهتشوفيني على طول. ايوه هو انا. على طول يا زبون جديد. مسيو سرحان. وزهرة ما هي بتعرف تضحك عليك. ملك بزهرة تضحك. حكايتها ايه ذات الاوان؟ زهرة عاش ايام صعبة كتير. جدها كان عايز يجوزها راجل قد ابوها. بس هي جدعة هربت وجت على هنا. جدعة ولا هبلة؟ زهرة مش عبيط. زهرة تعرف تتعامل مع الناس. وما خافتش من كلام الناس دي اتقال عليها راحت البيت وجيت. زهرة بنت راجل كانت تأجر أرض وتزرعها بنفسها. وراحت فين أرضها؟ سابتها. ليه؟ اتعيط. بكره نشوفها لابسه فستان حرير ومدوخه ناس كتير. ليه لا بابي؟ بكره تلبس فستان حرير وتبقى احسن بنت على الاستقرار. ملعون ابوك يا صوت.